السلام عليكم. السلام ورحمة منين خاوتنا؟ من العلمة خويا العزيز. الله يبارك. واش راكم داخلين اليوم؟ دخلنا كادي. واش فيه واش ما فيهش واش ماشي؟ كادي édition 35 ماشي 45000. مجمول من كلش. مجمول من كلش، ورقة الله يبارك. واش ماشي؟ ماشي 45000. La série؟ 2018. واش سمعتوا فيه؟ عطاونا 570. راكم خارجين واش؟ يا خويا قعدنا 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 ما كاين والو. ما قنعتكمش 570؟ قنعتناش، مازالت ما لحقتش صوارد، مازالوا ما لحقوش. وراه سمتو؟ سمتو مازال شوية. وراه à peu près فوق 600. فوق 600 بحويجه ولا بحاجة؟ مش بعيدة بزاف، في زوج. حاجة وحويجه. فيه طوموبيله جديدة الله يبارك ماشي 45000. مش ماشي بزاف. مش ماشي بزاف، في 2018 ماشي 45000 كما نقولها. ما مش ماشي. مش ماشي، يعطيك الصحة. دا كاينه من 2018 لدوكا كاينه 5 سنين. سنين، 5 سنين. كان مقاري هذا showroom ولا واش؟ شريناه، هي كان مقاري، مش ماشي طريق مرة. première main عند السيد. première main تاع السيد. إيه. واش تقولنا على السوق اليوم؟ طربك هايل. السوق تاع اليوم هايل. من ناحية واش؟ هايل اخويا. انا واحد من الناس والله رقدت واحد زوج شوية من اللور في الكونكو. كنت في الكونغو مقيل. رقدت في الكونغو. ما كاينش السوق اليوم شوية ضعيف. كاين عامل وفرغ. هو صباح تحرك شوية ومن بعد القايله سخانه. تسمى الناس هربت مسخانه. question باعت ولا؟ واحد ما باعش، كل يبيع الاخر من مدخل 5 طوموبيلات ما باعش. البيع شوية قليل. ايه الله اعلم قليل على حسب واش رانا نشوفوا. إيه. خليونا numéro téléphone بالعربية. ايه 07 71 21 31 89. ربي يجيب لكم السوق ان شاء الله. اللهم امين خويا العزيز، بارك الله فيك.